والله حلو، يعني اقدر اصور ويا الناس منه لانه يطلع ترند ويطلع بال explore وكذي. هو في اشياء خطره المفروض ما يسوونها يعني، وفي اشياء عاديه، بس يعني انا اشوف ان هالاشياء التحديات اللي قاعد يسوونها حاليا غلط. يعني مثلا اللي قاعد يسوونه بالبثوث، من يدشون جولة قاعد يقطون بيض، قاعد يقطون نعمه، قاعد يكسرون نعمه على راسهم، اشوفه شيء وايد غلط، يعني حرام، تبذير واسراف، بس يبون مشاهدات و followers وهم عشان الداعمين، مع انه انا اشوف ان هالشيء جدا غلط. واللي ياكل اشياء خطره، واللي يجرب انه يروح اماكن خطره فوق جبال واشياء وكذي، واللي يدوسون همن، انا اشوف ان هالاشياء وايد خطره الصراحه، ممكن انها تسبب الى الوفاه. في واحد يعني يدش شو اسمه دوسات وكذي، يعني يدوسون واخر شيء يعني يدعمون ويتوفون. فشفت هالشيء بتيك توك والصراحة حيل زعلت انه عليه. لا، ما جربت، يعني احس مو داشه بهالاشياء. تيك توك المفروض يمنعونه يعني من عمر 10 وتحت، 11، 13 وتحت، أنا أشوف إنه أحسن، لأن في يهال قاعد يقلدون أشياء هي تكون خطرة، تكون مو زينة حقهم. أما إنه يسكرونه أحس هالشي غلط، يعني أحس ليش تسكرونه؟ يعني تضييعة وقت يكون.